عبد الغني، 4 محمود علاء، 3 طارق حامد، 13 الفرجاني، 25 سيد زيزو، 20 اشرف بن شرقي، 10 شيكابالا، 15 البومبر مصطفى محمد. النادي الاهلي شناوي لحراسه المرمى، يمينا هاني محمد، في اليسار معلول، 6 ياسر ابراهيم، 12 ايمن اشرف محور الدفاع، 17 عمر السوابيض. كرة طويلة تلعب الكرة لمن؟ اخر مواجهات في الدوري. خطيرة مروان، يمشي بالكرة محسن هل يحسن عرضية خط اساسي، حط الكرة للزمالك، يلعب الكرة للقناص المغربي بن شرقي. حط الكرة جاي، يمشي النيجيري حلوة، والخطأ والدفاع والارتباك والجول والحارس يتعمق. ابو جبل ما يهزه، يمشي الجناح وليس ظهير طاير، يطير عليه، والهدف الاول للنادي الاهلي. الهدف الاول للنادي الاهلي، عمرو يفجر الكرة في شباك ابو جبل ويتقدم بالاهلاويه لل1-0. اي كرة، اي سيناريو، اي روعه. سجدة الشكر من هاني والاهلي. الاحمر يتقدم، الاحمر يسجل، الاحمر يطير فوق الجميع للنجمة التاسعة. علي يلعب الكرة السولية في الجول. عمر تعادل مع الترجي التونسي في عدد النهائيات الافريقية. يمشي بالكرة مصطفى ويرجع الكرة عن طريق العيد، احمد عيد لمن التوزيع. طارق حامد، طارق حط الكرة، مباراة حلوة هذه الكرة وهذا فينال. هاني متهني ويغني. يسجل 4 أهداف ضد الزمالك، وهو الثاني هداف اجنبي هو عبد الكريم الصقر وعلاء الحامولي. 9 أهداف في الناس. تقسم بين فرجاني وعلي. المغرب تركز مع الزمالك. يدخل زيزو وصل كرة عن طريق شيكا، يلعب شيكابالا، حط الكرة اسلام جابر لبن شرقي، يمشي بن شرقي، والكرة كانت قريبة على الشناوي. كرة شيكا حلوة، مصطفى خطيرة، والتسديدة والزمالك يقترب يا سادة. كرة من بن شرقي. الزمالك الذي حرم وظلمته بطولة 2001 وهدف للأهلي بهدف الليلة، و9 أجوال لنادي الزمالك. خطيرة يا جايب بونتا، اللي يقول عندي بونتا يعني عنده مصطفى محمد. ترجع الكرة مرة أخرى، واحد يربح والثاني يخسر، والكرة تمشي والزمالك يحاول العودة. ثم مكان في مدرجات يمين وشمال، بالراس يضرب كرة على شيكا بالا، يخرج له اسلام، جرى كرة لعبها قطرية، حط الكرة عرضية، زيزو على اليمين، زيزو حط الكرة لاحمد عيد، يلعب الكرة عيد امام علي، ترجع كرة شيكا بالا، يلعب يتقدم شيكا، العرضية وين، والجزئيات التفاصيل الصغيرة والدقيقة هي اللي تحسم الدربيات. ما فيهاش فصال، الكرة ترجع تتفصل، والحاط الزمالك يتقدم، يمشي عيد، محمد هاني، ترجع كرة لنادي الزمالك، محاولة والتسديد وبطولة. نقطة التحول مباراة السوبر امام الترجي. هو الابيض، خطيرة ملعوبة صعبة وعرضية، وكرة كانت خطيرة يا علاء بن خسر. شيكابالا يمشي، شيكا خطيرة، جول التعادل من شيكا. ماذا قلت لكم؟ شيكا مزيكا قولوا الحقيقة، شيكا يشعل الحريقة. مش ممكن. ما هذا يا بالا، ما هذا يا شيكا بالا. الله على كرة 1-1 باشيكو على بيتسو. ترجع كرة بالراس جميل، ومن اجل ايام زمان ومن اجل حنين الى القاب الشامبيون. اعظم المواجهات هي للاهلي. يمشي بالكرة علي حتى كاس مصر، نعم نريدها هكذا يا الاهلي. خطيرة ومتقدم، ساسي حتى الكرة في اليسار، يلعب الكرة عن طريق اسلام، الاولى في دوري ابطال افريقيا. الكرة بالانطلاق، يمشي طارق حامد حضاري. طبعا هناك ميدو في العشريات الاخيرة الذي اشتهر تاريخيا على انه فريق الهندسه والفن. خطيره، والكره خطيره، والحكم يقول العب التاكل صحيح في الانطلاق عن طريق الفنان. يمشي المايسترو ضامن المتعه. نادي الاهلي بعد 7 سنين في العوده الى رقم 1 في القاره السمراء. شحات، هي خطيره، العب يا شحات، التوزيع وين الراس، خطيره. نادي الزملكاوي، النادي الابيض
مصطفى يستنوا في الفرج والفرح، يمشي بالكرة زيزو، يهرب زيزو عرضية، خط الزمالك 14 نهائي تاريخي في كل البطولات، خطيرة ديكا وقف الكرة، يمشي يوقف كرة وما يتوقفش الحلم، خطيرة بالراس والانطلاقة سريعة، رفع بن شرقي او زيزو والكرة الى كورنر. 5 دقائق نار، ولكن واحدة حبة مرحلة كبر الحلم وتحسن اداء الفريق الابيض. الزمالك كبر في هذه البطولة، خطيرة بالراس ترجم الدفاع، خطيرة وكرة فعلا ولد حامد يتاكي، كرة ملعوبة، الزمالك بذكريات الهندسة والفنون، الكرة ترجع في وسط الميدان، دربي لحد الان مجنون من الزمالك. حمدي العب يا حمدي حط الكرة، وصل حمدي كان قريب من الثاني يقترب من الركنية، الدفاع يصمد، حط الكرة خطيرة، عود لعلي والهدف الثاني. مش ممكن يا شحات، مش ممكن يا حسين. أنا الأقوى، أنا الأهلي، فمن تكونين يا قارة. لا تعادلها مباراة، لا صاروخ منصور ولا هدف سعيد. من سيبات سعيد ومن سينام بعد ساعة. العيد يتقدم والكرة تمشي وبرافو. يدخل جيرالدو دي أنغولا، يدخل بين اثنين، عدى الثالث، يطلب 1-2، يرجع يتمركز في العمق، تمشي كرة تسديدة، الله على قايم، الله يا زيزو، الله. الزمالك لم يتأثر بغياب الونش، بينما الاهلي خسر معركة الوسط، والكرة تمشي بالراس خطيرة، والفرجاني بالراس. الزمالك اكثر محاولات، ترجع كرة حلوة لو هاني وين هاني عن طريق جيرالدو للتماس. 73 ما ضيعش الكرة ما ضيعش يا هاني، خطيرة ومروان، اللعبة من جيرالدو، فترة التأمل خطيرة، والهربة وخطيرة، والحق. القناة موجودة، التلفزة موجودة، الكاميرا موجودة، الشاهد موجود، هي غرفة الفار، ولكن شاهد ما شاف ولا حلفا الا البيض. الان الكرة، شوف الزمالك يا زمالك ممكن ركلات في الانتظار، هي كرة بالراس، هي ترجع ودفاع، 2 يغطي مع علاء، يهرب القطار، يهرب الانجولي، هي مروان، استعمل يا مروان. لا نتكلم، الاهلي قادر والزمالك يقدر، بين القدرة والفعل. عمل ديربي الافريقي والفتح الرباطي، عمل ديربيات كبيرة، التسديدة يا الله كم كانت قريبة. الكرة تمشي من ركنية، زيزو والضربة الراسية، هاني ومروان والشحات حاط الكرة لهاني وراء آخر الهجمات، يلعب الكرة لمروان، ما كان يسمى وقتها شباب إلكترونيك تزي ترجع الكرة بالراس، القاضية ممكن، شاط الكرة وجول، القاضية ممكن، سجلها ولد معلول، سجلها علي معلول، ملك الحلول، وي علي وي